الضربة ولي عمي. احكي سالفتك شنو؟ الله يخليك، اخذتنا من الصياح وكل شيء ما اخذنا منك. احكي شنو؟ والله اخويا، انا اخويا. ليك ايش فيك؟ ولك هاي الفواتح المعدلة، لو عندي هيك فاتحة ايه؟ اموت العشيرة بستر. مرة مرة. يلعب شنو؟ مرة. ايه؟ ما شايف نسوان. ليش ما عندكم نسوان هناك؟ عندنا نسوان بس حصن يا بعد. احكي عين، ايش بيك صار وجهي؟ احكي. بعد طقة. يا معود احكي. ها شنو هاي؟ بعد 20 سنة ما تريق شلع. جايكم جايكم. تعال وين؟ عيني انت منو؟ وين رايح؟ ابويا. وين رايح؟ راح افول زبيب وارجع. لك عيني انت منو؟ شنو؟ ليش؟ شلون طبيت البيت؟ ايش دلاك علي؟ ايش جابك لي؟ غير فهمني. طقني بزبيب. يا بفتوا على كيفك ويا بالزبيب. يمي. مو هذا راح يطيح حظ الزبيب. هو هيك. طقني بالاخر. اه. ذلف. هاي شنو؟ ما عندكم خيارات؟ شو قمت الشهة والعياذ بالله. عيني انت منو؟ شنو؟ ليش؟ شلون طبيت البيت؟ ايش دلاك علي؟ غير تفهمني، هي شنو هي يا معودين؟ مرة مرة. مشوه، شنو ما عندك مرة هناك انت؟ عنده مرة، كان رئيس عرفها وحده. اه تالي. يا دير بالك علي بنتو. يمي. لا يصير علي قدر عيوني وانا حيطين نص الليالي. ايوه، يصير غدر علي. بنتو كافي عاد، شو عرفت عنش تنطي هالقد؟ بد وحده وحده. هاي مال اخر نظرة يا بعد. بد وحده، يلا يلا. ولك شو صرت خفيف؟ اقول لك شو وجهي نمل، بس احس روحي مسيطر. طقنا زبيب. بنتو. قام يشتغل الزبيب. لبن، ما عندك لبن؟ روح هناك عين. تعال. ارتاح ويا، روح يلا. تعال. كافي عاد لتلك. تعال. تعال يا علي تعال. دور. الله يساعدك يا ابويا. هلا. شنو؟ هلا. انا وشنو؟ اقول لك ابويا، هاي المرة تقول احكي شكل لي. ياهم منهم، قول فلان. شنو؟ الشر يقول فلان. المرة المرة. اياهم منهم، هم ثلاثة. انت عندك ثلاث احتمالات. اول احتمال منها كان خالتي زهرة عوف، وذاك الزلمة الحيل عوفه. اعوف هذا. عندك هاي المرة كانها العافية. يعني ليالي. ايوه. هي ايش قالت لك؟ قل لي احكي شكل لي. شكو بقلبك احكي. وانا خالك طقني بزبيب مع طريق. احسنت احسنت، رايح يعني. وي خف. ولك تعال، ولك لا بتلو بتلو، شلون احكي وياه وذاك رجلها قاعد؟ عيب. من وين؟ ذاك زلمة حيل شد.